Over the traffic؟ Yeah. Go ahead. شو السبب انت هون بالسفارة التونسية احنا اليوم جينا متضامنين مع اخواتنا في تونس في مسيرتهم للحرية في تونس. جينا نوريو للشعب التونسي متضامن مع اللي موجود في امريكا، متضامن مع الشعب التونسي اللي موجود في تونس، اللي شعبنا اليوم قاعد منتفض لحريته وضد الفساد في البلاد والاستبداد. فجينا نوريه اليوم ونعبروا على تضامننا مع شعبنا في تونس ومع هل عندك رسالة للناس الأمريكيون والحكومة الأمريكية؟ الحكومة الأمريكية، معناتها احنا جينا لأقرب نقطة سيادة تونسية في الولايات المتحدة قدام سفارتنا باش نظاهروا لسفارتنا ونظهروا التضامن نتاعنا للشعب نتاعنا. السلام عليكم، و message نا معناتها ورسالتنا للحكومة الأمريكية، ماذا بيا كان تبعثوا لنا لجنة حقوق الإنسان، فهمتني، وتشوف الأوضاع في تونس، تشوف المساجين السياسيين في تونس يعانيوا. فالنظام هذا نظام مستبد، نظام 26 سنة، فهمتني، يحكم في البلاد، الجواعة، الزوالي، فهمتني. نحبوا الناس كلش نحوالهم، فهمتني، نحبوا نسلموا عليهم ونقولوا اللي كلمة المواطن في تونس ما وصلتش. الحمد لله ثم المواطن التونسي في أمريكا، والحكومة الأمريكية معانا ويا ربي معانا، واحنا هنا باسم الشعب التونسي ونقولوا لهم دافعوا على حقوقكم ونساندوكم من كامل انحاء العالم. تحيا تونس. تحيا تونس. تحيا تونس. It's enough. It's enough. خذ الكلمة مش على بتاع الشعب المجمع. يا نتكلم على رواحنا، شبيه نتكلموا ولا ليه؟ هي. لا. لا. Give me 1 second. I'm gonna use the bathroom. I'll be right back.